ودابا راجعين من الخدمة، انا راجعه من الخدمة وشازل من المدرسة. هذه صاحبتي جات مورانا، هي اللي راجعين معاها، ولدها وولدي كيقراو في نفس l'école، فمره مرة هكا كنرجعوا مجموعين. وصافي كيف ما كتشوفوا معايا لواحد الجو زوين. لقيت ملي كتصب الشتا كنفرح، هذا تقريبا اول عام اللي فاش كتصب الشتا كتفرحني، لان سبحان الله الجو ولا كيجي بارد، يعني من بعد ما كتصب الشتا الجو كيبرد. اما normalement هنا في الهند فاش كتصب الشتا كتصب هكا في شهر 8، وشهر 8 يعني راه الحرارة، وفاش كتصب الشتا الارض كتكون سخونة فكتطلع الرطوبة، كتولي كتزاد الحرارة. ولكن سبحان الله هذا العام هذا بارد، يعني ايه كاينه الحرارة، ولكن فاش كتصب الشتا سبحان الله كتبرد علينا الجو. فالحمد لله على هاد الاجواء صراحة زوينة. ودابا ملي رجعنا غادي نتغداو انا وشازل. صراحة شازل فاش كيجي من المدرسة كيجي فيه الجوع، فكيبغي مباشرة بعد ما يغسل وهذا يتغدى. صافي حنا ولفنا هاد ال système، كنجيو كنتغداو انا وياه، وكيكون نيت وقيته ديال الغدا، لان دابا الوقت ديال الصيف كنجيو بكري للدار. صافي غادي نتغداو وغاديبانيو اليوم غير بهاد الباستا ب sauce blanche من واحد ال resto كيصرعوها يعني تيصايبوها واعرة. فصافي هي باش غادي نتغداو حتى شوية ونوض نشوف شنو واش غنطيب شي حاجة اليوم ولا لا. شتيوا عرفتوا البنات، نعست يلاه فقت، ماشي يلاه فقت شوية دابا فقت، حسيت بحال غادي يكون العجاج. هانتوما كتشوفوا البرد، شوفوا البرد. وقلت لشازل يسد كاع هذا الجيجان ديال البيوتا. صافي ورجعت نعست شوية وانا نقول شتي هاد العجاج غادي تبعوا شي شتيوه، ما خصنيش نفلتها. الله يا ربي يا اختي، عرفتي البنات محتاجين هاد الشتيوه بزاف بزاف بزاف. شوفوا شنو وقع لينا للزاج، ما عرفتش شنو اللي دار هادشي، شنو السبب ديالو. المهم مع 3 ديال الصباح سمعت واحد الترطيقه، واحد الترطيقه زعما كبيرة، واحد boum كيسحب لي انا ما عرفتش شنو. صافي خرجت للبالكون، زعمت وخرجت للبالكون، كيسحب لي انا بحال شي بوطه تهرس زعما كنت فرقعات ولا شي حاجة. قلت ما عرفتش علاش خرجت انا، واخا انا راه كنخاف ما نقدرش نخرج في الليل، ولكن خرجت للبالكون كنسمع في هذيك طق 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 بحال الشتا، الشتا ما كتصبش، بانت لي الشتا ما كتصب ما والو. وانا كنسمع ديك طق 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 بحال هكا. صافي وبقيت كنسمع صافي كيبان لي الصوت من برا جاي من هنا. قلت الله يستر شنو هادشي، شنو هو هاد الصوت هذا، ماشي غريب، ما عمري ما سمعت بحال هاد الصوت. صافي وانا جيت فيقت راجلي، حتى هو سمع ديك الطرطيقه وكيسحب لي حتى هو راه الشتا، كيسحب لي واش البرق هكا ضرب ولا شي حاجة والشتا. فيقت راجلي قلت لي اجي راه شي حاجة، اجي سمعت الصوت راه غريب. ملي جا كيشوف قال لي بقى كيسمع قال لي راه شي حاجة، شي بخوشه ولا شي حاجة هي اللي كتلعب هنايا في سميتو. مع كانوا هاد الخوامي هادو كاملين كانوا هكا مسدودين. ايوا صافي ملي جا حل، يلا كيحل هكا وانا جاية واقفة هنايا، جاية بعيدة واقفة، وهو يبان لي الدجاج كيتهرس. عرفتي داك الصوت ديال الدجاج كيتهرس من الوسط، طق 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 طق. صافي بقى غادي وكيتزاد كيتزاد كيتزاد. صافي المهم انا حتى من هذيك الوقيته وحنايا فايقين، لان خفنا لا يطيح، normalement غادي يطيح. ايوا بقيت كنطلب يا ربي غير ما يطيحش حتى يصبح الحال. عرفتي البنت راه 3 الصباح، من 3 الصباح وانا فايقه. دابا عندنا 9 الصباح. انتم راه تقدروا تكونوا باقيين كتسمعوا شوية الترطيق طق طق. دابا راه حبس، راه كان تيدير طق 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 داك الصوت. المهم انا راه بعيدة، ما عرفتش كيبان لكم ولا لا، بعيدة حيت خايفة لا يطيح. بعدا الحمد لله هاد الزجاج هذا ماشي هذاك. بحال ديال الطوموبيلات وهذا، ما غاديش ماشي هذاك الزاج اللي هكا اللي sharp. عرفت كاع كيفاش نشرح لكم. المهم البنات، انا كنتخلع، هادشي كيخلعني بزاف صراحه. عندي فوبيا من اي حاجة بحال هكا كتوقع ماشي طبيعيه. تخلعت بزاف عاوتاني وصافي. المهم دابا رحنا عيطنا عليهم، غادي يجيو باش يشوفوا شنو هو هادشي. الصباح وانا كنقلب شنو السبب، شنو السبب. ولينا خفنا ياك ما حيت حنايا في cinquième étage، ياك ما زعما كاين، حيت الشتا صبات هاد الايام بزاف، ياك ما هبطات، ياك ما شوية هبطات البناية ولا شي حاجة تضغط. ولكن لا، ما يمكنش، حيت كون كان غادي تكون على كل شيء ماشي غير علينا حنايا. زائد غتكون حيت حتى هادشي كامل زاج، ولكن غير هاد ال partie هادي هي اللي دارت. المهم بقيت كنقرا كنقرا، لقيت بان ممكن المشكل في التصنيع ديال هاد الزاج هذا. بعد المرات كيكون في التصنيع ديالو تيوقع واحد شي غلط بسيط صغيور، شي حاجة تقدر تادي لهذا الشيء واخا من بعد سنوات. قال لك وصافي، هذه هي الاحتماليه اللي بصح لقينا انه يكون سبب هذا الشيء. المهم انا دابا باقا خايفة غير ما لا يطيح، فهمتي، ولا يتاذى شي حد ولا هادي. المهم في جميع الحالات كنقول الحمد لله، الحمد لله. راجلي بقى كيقول لك الحمد لله انها جاتها بحال هكا، جات في هكا. والمهم انا خفت ولاو عندي واحد ردات الفعل في شكل، ولات عندي فوبيا اصلا. انا واحد الانسانة خوافه، ولكن بزاف ديال الحوايج ولاو كيوقعوا مؤخرا زادوا الخوف ديالي. المهم البنات، دعواتكم ان شاء الله هادشي ندير. انا مشيتش للخدمه، ما يمكنش ليا نمشي للخدمه. شازل تا خليته ما مشاش l'école، خليته صابح ناعس، وقلت لراجلي نبقى واقفة حتى نطلبوا على الله ان نلقاو هادشي موجود، يجيو يركبوا لينا واحد اخر، sinon غادي نضطر انني نسد. انا قلت لكم مناش خايفه، اكثر حاجة خايفة ان هادشي يتحل ليا ويدخل ليا شي حشرة ولا يدخل ليا هذاك الحندور اللي عندي فوبيا منه. المهم يدير الله خير. جاوا البنات باش ياخذوا العبارات. انا صراحة ما عطاتنيش خاطري نخليه بحال هكاك، راه سديت بواحد ليزار انا وراجلي وفيكسينا داكشي. قلت حتى الا طاح يطيح على برا على البالكون، ما يطيحش ليا لداخل. وفي نفس الوقت الا طاح وانا ما كايناش، ما تدخل ليا الله يستر حتى شي حاجة. صافي. المهم ها هما جاو، تشوفوهم فيهم كيحيدوا في هذيك ليزار اللي درنا، وغادي ياخذوا العبارات. على الله الا لقاوه هنايا موجود راه غادي يوجد من هنا، يعني ما ياخذش بزاف الوقت باش يجيبوه ويفيكسيوه. sinon قالوا لنا الا ما لقيناش نفس العبارات فغادي يكومونديوه من واحد المدينة اخرى، وشوف شحال ديال الوقت غادي ياخذ. هما البنات يلاه جمعت الدار من بعد ما خرجوا من عندي. صافي، دابا درت شوية ديال اللبان كيعجبني، كيعطي ريحه زوينة، كنبخر به الدار. المهم راه سديت هذاك الشيء عاوتاني بحال هكاك. يا شازل دودو. صافي بخرت باللبان. دابا غادي ندير شي واحد اخر ديال شي بخور اخر، نجرب هذا. Okay. Do you know? Yes. شوفوا البنات احنا باقيين مراونين. How do you? يلاه دوزت l'aspirateur وجففت. صافي دابا غندير شوية البخور. صايبت واحد، شوفوا شازل كيدير ولا كيدير دابا هكا باش كيفهم الصور، حيت بعد ما كيبقى يسولني شي حاجة كنفهمها. القران ماشي كامل كيتفهم واخا بالعربية، دابا ولا كيقرا هكا وكيفهم راسو. You're about to see the damage that both boots can do in 3 seconds. Let's see who can do the worst. All right, here we go. Normal foot boots, 3, 2, ايوا البنات، ضحكوا عليا شويه. هذه صايبتها انا. المهم قولوا لي كي جاتكم. باقي يلاه بغيت نكملها، يلاه ساليت ليها، ما ساليتش، ولكن في وسط الروينه قلت نكملها، خصني نكملها، خصني نزيد هنا الورد. قولوا لي كي جاتكم الرسمة ديالي. المهم هاد الوريدات راه انا اللي صايبتهم، وهاد الفراشة انايا في الرسم، حاجة تقول لي رسمي كنرسم يا اما الفراشات يا اما الورد. هذه الحاجة الاولى اللي كتعجبني، زعما كتجيني في بالي وكيعجبني. المهم البنات، بغيت نقول لكم الرسم راه شي حاجة اللي زوينه، اللي كتريلاكسي بزاف، كتحيد stress. المهم اللي كيعجبو الرسم ولا حتى اللي ما كيعجبوش يقدر يجيب هكا شي تخربيق ولا يلون ولا يدير اي حاجه. المهم هادشي راه كيريلاكسي العقل بزاف. المهم قولوا لي كيف جاتكم. باقي ما كملتهاش، يلاه بغيت نكمل، خصني نعاود هاد الشيء ال noir وعاد باش نشوف شنو غادي نزيد فيها. المهم حتى الشكل النهائي ونوريه لكم. دابا البنات شفتوني كنرسم بحال هكا، يقولوا لي سعدات عندها الوقت. لا البنات، راه الوقت هو اللي ما يكونش كاين، الحمد لله الا الوقت. والله البنات راه ما جلستش اليوم منين جيت، ولكن شازير stop. البنات جينا نتعشاو. غادي تقولوا لي اختي واش ما كطيبيش في دارك؟ لا البنات، كنطيب في داري، غير ما كنصورش، حيت الكوزينة البنات فيها واحد الحرارة وما يمكنش ليا نصور فيها. كنبغي ناخذ راحتي، ما كنكونش لابسه حوايجي مزيان، فصافي داكشي علاش ما كنصورش لكم. Sinon راه كنطيب، كونوا هانين. انا والكوزينه واخا اعداء في الصيف، راه حنايا ما فايتينش بعضياتنا. كنضحك معكم البنات. هي الصراحة هاد الايام خففت شوية الكوزينه، لان كيف ما كنت قلت لكم في الفيديو السابق عندي مشكل في رجليا، والطبيب عطيني واحد الراحه، خصني نرتاح. الطبيب خرج لي قال لي راك كتوقفي بزاف، جلسي الارض. صراحة البنات راه قلت لكم دعيو معايا، راه باقا كنتالم في صمت. ان شاء الله دعيو معايا، عافاكم البنات، دعيو معايا. والله والله محتاجه لاي قلب زوين يدعي معايا. وتاني حاجة البنات هي ان داري هاد الايام هادشي اللي كيوقع فيها ما فهمتش والله العظيم. يعني واخا قال لي الطبيب ارتاحي، داري قالت لي لا ما خاصكش ترتاحي. صافي راكم شفتوا، اصلا واخا نبغي ندخل الكوزينة ما كاينش الوقت، حاجة كتشدك الحاجه، حاجة كتشدك الحاجه. الحمد لله على كل حال البنات. فهادشي علاش الا تسائلتوا وقلتوا اختي واش ما كتطيبيش في دارك، انا عطيتكم علاش. Sinon ما تكونوا هانيين، راه الكوزينة انا وياها حب ابدي. صغير ما عجبكش ما تمشيش، ما بغيتيش تبدا. It is very small. Very small. In that big pool I can reach till here. لا راه غارق شازي. No, last time I reached it till here. ايوا دابا حيتاش كبرتي. صغيرة هذيك pool. هذه هي الأكلة المفضلة عند شازي، ولكن هنايا كيصايبوا الماكلة زوينة وهذه ونقية، عندهم نقا. صافي خوا الله خشى هاد الحرارة، كاينة واحد الحرارة هادي شي عومة. ترى it's deep, no problem. كان كيجي شازلي يوميا هنايا كيعوم هو بابا. باش زوين هنا بعدا كيديروا واحد الوقيته ديال la famille، وواحد الوقيته ديال زعما كاين الدراري بوحدهم وداكشي. كانوا كيجي هو وبابا، انا ما كنت كنجي معاهم. سخون الحال البنات، عرفتي واحد الحراره، خصوصا الا كنتي داخله جالسة في la clim وخرجتي صافي كتحس بالحراره. شو واحد القطيطه، عرفتي هنايا المشاش عندهم قلال قليل فين تلقاي هنايا المشاش، على عكس الكلاب، الكلاب موجودين. شوفوا هنايا هادو فوق هنايا كاينين بيوتا، يجيو عندك هكا الناس بالزايد وهذا يقدروا يجيو يجلسوا هنايا. كان عندك شي مناسبة عرفتي على الناس، حيت كاين هنا واحد la salle ديال المناسبات، الا عندك شي حاجة تقدر ديرها هنايا، كاين واحد la salle كبيرة وهكا الا عرفتي على الناس بزاف تقدروا يجلسوا هنايا. Non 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 شادي لا. Yes. Just look. Keep looking. Yes, that's physics.